المهديين. السلام عليك يا صنيع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك آخرك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب يا ابن الميامين الأبيات التائب إلى الكتاب وجهت سلامي إليك صلوات الله وسلامه عليك وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك ما خاب من تمسك ولجأ إليك. السلام